السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعينا الكرام، دمتم بألف خير. قصتنا اليوم قصة حقيقية. تقول إحدى الفتيات، تقول نور: أجاءت قريبتي بخبر عريس لزيارتنا، وحضرت والدتي وأختي للتعرف، عائلته وأخته للتعارف علينا. كنت أفضل البساطة دائما، ولا تضع المكياج نور، بينما أختها عبير كانت تتمكيج متزينة بأجمل الصور. خلال الزيارة انصب اهتمامهم على أختي، يسألون عنها ويبدون إعجابهم بجمالها، بينما تجاهلوا وجودي تقريبا. عندما رحلوا أخبروا قريبتي بأنهم يريدون أختها وليست أنا. شعرت نور بصدمة كبيرة، وأختي وافقت على الفور. وقالت عبير لأختها نوال ببرودة: اهتمي بنفسك المرة القادمة. كان كلامها جارح لقلبي، وأنا أختها الكبيرة، وكأنها نور لا تستحق الاهتمام. أمها حاولت تهدئة نور، لأنها نور هي البكر، الأخت الكبيرة لعبير، ولكن استفزيتها عبير وجرحت أختها. وحاولت تهدئة نور الأخت الكبيرة، وقالت لها: إن شاء الله يا ابنتي نور سيأتي نصيبك، ولا داعي للقلق. ماذا عند الله سبحانه وتعالى. احضري خطبة أختك مهما كان، هذه أختك الصغيرة. لكن داخل نور كان يموج بالحزن والرفض، ولا تدري لماذا داخلها هكذا. كيف يمكنها حضور احتفال وهي تشعر فيه بالنقص؟ أخبرونها ماذا تفعل. هل تتجاهل الأمر أم ماذا تفعل نور؟ وتقول نخبرها ماذا تفعل، هل تتجاهل الأمر أم ماذا تفعل، وإنها هي قسم ونصيب الزواجة، وما عند الله سيكتبه لك مهما كان نصيبك. ليصلكم كل جديد، اضغط لايك والاشتراك بالقناة.